وزير الداخلية الكويتي. وين؟ وزير الداخلية الكويتي يمنع المراسيم مال عاشور ومحرم والحسين. منعول والدين. عارفك قضايا راح يتعنصرون لك ويشدون رباطه. والله يلا هسه انا خادمهم وراح ما اربطهم لعلمك. يلا راح ما اربط. شقلهم؟ اقلهم شدوا حيلكم. كل فرصة لا تطون. اقول للكويتيين، اخواننا الكويتيين، شدوا حيلكم، كل فرصة لا تنطون، وباليمنع حزنكم فلا تنمنعون. شدوا حيلكم، كل فرصة لا تنطون. بداية مصطفى، شدوا حيلكم، شدوا حيلكم وياي، شدوا حيلكم، وباليمنع حزنكم فلا تنمنعون. وباليمنع حزنكم، وباليمنع حزنكم. الوزير الكويتي الظالم الملعون، الوزير الكويتي الظالم الملعون. شنقول له؟ شو تقول له؟ قل له لا حجاج ولا صدام، هواية تاهوا قبلك. اي ابو حسين، شدوا حيلكم، شدوا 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 حيلكم والبعض مسمومة، وترى مبين حسين وواضحة علومه. شدوا حيلكم والبعض مسمومة، وترى مبين حسين وواضحة علومه. ما محتاج واد اموش جدومه. شدوا حيلكم هاي الكويتيين، شدوا حيلكم هاي الكويتيين، شدوا حيلكم هاي الكويتيين. شيعة حيدر الكرار حامي الدين، شدوا حيلكم هاي الكويتيين، شدوا حيلكم هاي الكويتيين. شيعة حيدر الكرار حامي الدين، وزير الداخلية ايش عنده ويا حسين؟ وزير الداخلية ايش عنده ويا حسين؟ وزير الداخلية ايش عنده ويا حسين؟ شدوا حيلكم زنجيل وقرايه، وفوق بيوتكم حطوا الف رايه. شدوا حيلكم زنجيل وقرايه، وفوق بيوتكم حطوا الف رايه. كلفه كلفه كل كلفه وما تنبلع كلش، كلفه الحكاية ما تنبلع كلش، كلفه الحكاية. يا كويت الحرب يمكن عزفنايه. ايش عندك ويا حسين؟ ايش عندك؟ ايش عندك ويا حسين؟ ايش عندك؟ ايش عندك ويا حسين؟ ايش عندك؟ والله يغسلك ويخزيك. ايش عندك ويا حسين؟ والله يغسلك ويخزيك. ايش عندك ويا حسين؟ ايش عندك؟ والله يغسلك ويخزيك. ايش عندك ويا حسين؟ ايش عندك؟ والله يغسلك ويخزيك. ايش عندك ويا حسين؟ ايش ورا رضا يهوس. حيهم وسع الميدان. يلا براسان. الله يحفظكم. انتم سمعتوا الموضوع اللي حكوا به. الله يحفظكم. هم الشيعة هالثقافة. الله سبحانه وتعالى يقول إنا أنزلنا القرآن وإنا إليه حافظون، مو هيك؟ صوتكم لا يسولف، من يسولف. اذا زينب بالشام ايش قالت اليزيد؟ فاسعى سعيك والله لن تمحو ذكرنا. هذا قول القرآن مطابق لقول زينب. اذا لا كويتيين ولا اكبر من الكويتيين، اكو قضايا اكبر. زينب تقول لن تمحو ذكرنا، يا كويتيين تقدر. ابو صادق، ابو صادق تسمعني؟ الله يحفظك. عمي لا حد يسولف، شو القصة؟ وصلتها وصلتها. انه لعل اكبر. سولف رضا سولف. قعد للعركة الأكبر وانت وضيع، مثل ما تقعد على المتن خاكية. قعد للعركة الأكبر وانت وضيع، مثل ما على المتن تقعد الخاكية. قعد للعركة الأكبر وانت وضيع، مثل ما علمت تقعد الخاجية. قالوا طب الأشبه من رسول الله، نعم، حلو شكله ويخوف الزلم طارية. الله. قالوا طب الأشبه من رسول الله، حلو شكله ويخوف الزلم طارية. سحق بأطرافها لحد ما صفت صوبين، مرفوعة جفوف ورقب محنية. سحق بأطرافها لحد ما صفت صوبين، مرفوعة جفوف ورقب محنية. انت اليم سيفك بالطف، انت اليم سيفك بالطف، انت اليم سيفك بالطف، انت اليم سيفك بالطف. كم شارب ذل، انت اليم سيفك بالطف، كم شارب ذل، زينب عليه السلام تخاطب يزيد، تقول له عدل وياي سولف موش تتمزهد. يلا عدل عدل وياي سولف موش تتمزهد، ونجدنك يزيد ومنك اسمع رد، مو يدك تعريا من علي واشرد. نعم، مو يدك تعريا من علي واشرد، بحرب صفين ابوي الحاط لكم حد، بحرب صفين ابوي الحاط لكم حد، امي فاطمه وجدي محمد، امي فاطمه وجدي محمد، واحنا اهل الكساء بالعرش نصعد، واحنا اهل الكساء بالعرش نصعد، واهل البيت كنا وبالصلاه ننعد. رباط عشان مطلوب، هو احنا فرضين تعدنا الوادم، هو احنا فرضين تعدنا الوادم، هو احنا فرضين تعدنا الوادم.